لو انت دايما بتفكر تجيب اغلى حاجه وافشخ حاجه، شايل مثلا ايفون اكس اس ماكس او شايل نوت 9، ما ينفعش تجيب حاجه اقل من كده. بتبقى عايز دايما تاخد كل جديد وتاخد احسن حاجه موجوده، ما ينفعش ترضى بحاجه اقل من كده. وعايز حاجه تشغل 9 جنريشن او ال 8 جنريشن، يبقى لازم تفكر في الزد 390 ماستر. بص خليني اقول لك كده، البورده دي لو انت مثلا بتحب الاوفر كلوكينج وكسر السرعه والحاجات دي، فموجود لحد 5 جيجا هرتز، تقدر تطلع عادي جدا ما تفكرش فيها وانت مستريح كده وحاطط رجل على رجل. الطبيعي في كل البورد ان هم بيحطوا سوكت للبروسيسور بيبقى 8 بن. البورده دي فيها 2 سوكتس للبروسيسور 8 بن، فانت متخيل انت ممكن تزود بقى فولتس لحد قد ايه. التبريد بقى اللي حوالين السيركت بتاعت الباور للبروسيسور بص عامله ازاي، مش محتاج اتكلم يعني. في هيت سينك كبير جدا حوالين الموسفيتس اللي عند البروسيسور، فانت مهما عملت فيها هي بارده، مش هيجرى لها حاجه ولا هتتحرك. كمان ورا البورده في باك بليت علشان البورده ما تسخنش، فانت مهما عملت فيها برضو صباح الفل. كمان البورده فيها لايرز كتيره من الكبر او النحاس عشان خاطر توزيعه الاحسن للحراره، وعشان برضو الكهرباء اللي بينقلها ما يبقاش فيها اي مشاكل خالص، عشان تستحمل كمان الاوفر كلوكينج. يعني دي حاجه بديهيه. هنيجي نتكلم بقى على الاوفر كلوكينج ابيليتي للرامات في البورده دي، فهي ينفع تطلع باكس ام بي بروفايل لحد 4133 ميجا هرتز. انت متخيل؟ ممكن تزود طبعا لو انت هتستخدم حاجه مانيوال بقى وتقعد تجرب وتقفل والكلام ده. البورده زي ما انتم شايفين فيها 3 مداخل M.2، يعني يا معلم انا لو مكانك هركب هاردين M.2 اعملهم ريد 0 واركب اوبتين ميموري في المخرج الثالث وكده اتعشت قوي. يعني انا مش هبقى عايز حاجه تاني. البورده مليانه سنسورز في كل حته عشان تبقى قاعد كده مراقب درجات الحراره وشايف كل حاجه ومفيش حاجه مش عارفها، خاصه وانت بتعمل اوفر كلوكينج. الار جي بي بقى فعلا زي ما قلت قبل كده كذا مره ان كل الحاجات الجديده بتاعت جيجا بايت على ناحيه الديزاين حلوه جدا جدا جدا. فانا الصراحه يعني انت لو معاك الكارت والرامات الار جي بي والكولر، فانت كده هتشوف الوان وشكل للجهاز حلو جدا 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 زي ما انت شايف كده دلوقتي. يعني قول لي انت رايك عامل ازاي في الكومنتس، لو مش عاجباك قول لي، قول ما تتكسفش، ده لو مش عاجباك يعني. البي سي اي اكسبريس كعاده جيجا بايت هي عودتنا في معظم البورد العاليه انها بتحط عليها طبقه حمايه عشان لو الكارت تقيل زي ما انتم شايفين كده في ال 2080 تي اي عامل ازاي تستحمله ما يجرالهاش حاجه. فانت اطمن مهما كان الكارت وزنه عامل ازاي البورده هتبقى تمام جدا. عايز تشحن بقى تليفونك بسرعه وتوفر تشتري فاست تشارجر، فالبورده فيها حاجه اسمها يو اس بي تربو تشارجر، وده بيسبورت الايفون والاندرويد عادي جدا، يخليهم يشحنوا اسرع 3 مرات من العادي. الاي او بانل بقى او المداخل بتاعه البورده، فانت في الاول كده بسم الله الرحمن الرحيم عندك زرارين ورا، اصلا زرار للباور عشان لو البورده انت بتعمل لها اوفر كلوكينج ومش عايز تحطها في كيس محطوط على تيست بنش تقدر تشغل البورده منها على طول، والزرار الثاني عشان انت لو عكيت في البايس وانت بتكسر السرعه تقدر تعمل له ريسيت عادي من غير اي مشاكل. بعد كده بقى في الانتنه بتاعت الواي فاي، بعديها في 4 مخارج يو اس بي 3، تحتيهم باللون الاصفر في مخرجين يو اس بي 3 بس دول من نوع داك علشان توصل اي سماعه بتشتغل باليو اس بي تديك احسن صوت، لانها بتبقى معزوله جدا من النويز والكهرباء اللي بتخرج منها كهرباء كويسه جدا هتخلي الصوت احسن في السماعه واداء السماعه هيبقى احسن، مش هيبقى فيه اي انترفيرنس او فيه اي مشاكل خالص وانت حاطط السماعه في المدخل ده. جنبيهم في اتش دي ام اي، تحتيه في تايب سي، جنبيه شويه بالاحمر في يو اس بي 3.1، تحتيهم برده في 2 يو اس بي 3.1 وايثرنت، وبعد كده مداخل الصوت. البورده دي سعرها 6500 جنيه في مصر او $250 بره. خلينا نشوف بقى اداء البورده دي في الكسر والبنش ماركس عامل ازاي. البورده دي في الكسر والاداء كانت حلوه جدا وثابته جدا وما كانش فيها اي مشاكل او تهيسات وحاجات غريبه زي ما بيحصل. فعلا هي حاجه تستاهل ان هي تدفع فيها المبلغ ده. بس جينا لاخر حاجه من كل حلقه، تشتري ولا تفكس ولا تتقل. بس قبل ما تعمل كده مش تعرف عيوب البورده دي الاول. البورده دي فيها كام حاجه ما عجبتنيش. اول حاجه
كارت الصوت اللي فيها هو حلو مش وحش خالص على فكره، بس انا كنت شايف ان هو ممكن يبقى احسن، ممكن يبقى حاجه اكسترنال، ممكن يبقى حاجه من كرييتيف مثلا، حاجه زي كده. الايثرنت هو انتل، واحنا متعودين من جيجا بايت على كيلر، ليه ما تحطش فيها كيلر؟ دي حاجه ضايقتني، خاصه البورده دي اللي هيشتريها الجيمر واللي عايز افشخ حاجه واللي عايز يكسر وعايز كل حاجه، فانا عايز كل حاجه تبقى موجوده في البورده، خاصه ان دي اعلى بورده في جيجا بايت ودي الفلاج شيب بتاعتهم، فانا محتاج ده. اخر حاجه من الحاجات اللي ما عجبتنيش ان سعرها في مصر محتاج يتظبط شويه. غير كده لو انت بتفكر تشتري احسن حاجه، بتفكر ان انت تعمل اوفر كلوكينج، فكر في بورده متينه جدا فيها باك بليت من ورا عامل زي الشيلد كده، ومن قدام فعلا هي متينه، فيها 3 اماكن لاندو 2، الار جي بي فيها شكله حلو جدا، البريد اللي فيها والسيركت بتاعه البروسيسور والباور يونت حلو جدا. فانت لو انت بتفكر في حاجه زي كده اشتريها يا معلم من غير ما تتردد. بس قبل ما تعمل كده ما تنساش تشوف الحلقات اللي فاتت وتعمل لايك وشير وسبسكرايب، فولو على انستجرام، فولو على تويتر، واستنوا مني فيديوهات كتير كل مره حاجه افشخ من اللي قبلها. سلام.